26 عام وانا في المغرب، يعني ما قارية ديبلومات. ماما كانت كتقول لي ديري ديبلومات، ما دايراش بزاف. يعني جات واحد الوقيته وصراحة جات ماشي زعما انا كنت organisée ولا شي حاجه، حيت مشيت لتونس، رجعت من تونس، جيت درت الدبلوم تاع الحلاقه، كنت ناوية نبرك في المغرب، ولكن جات المشي على غفلة بحال هكا، جاتني فرصة ما فلتاش. با والله ما قلت ليه بسلامه، شي با دابا غيسمعني ولا كذا، ما قلتش ليه بسلامه. قال لي فدوى نوضي يلاه الخدمة، قلت ليه واخا سير با سير، انا ما غندخل حتى ل10. مسكين هو مشى من هنايا، نضت انايا جمعت حوايجي درت الرن، ما عاودتهاش، صافي خرجت ما عاودتهاش. جاتني الفرصة ما خصكيش تفلتيها، انا ما عندك ما كيدار، انا ما عندي ما ندير في المغرب باركه. يعني كان خدامه كنتخلص ب 270 درهم، 270 درهم يعني اش بغيتي ديري بها؟ بزاف تاع الحوايج. جاتك فرصة ما خصكيش تعاوديها، جاتك فرصة سيري الله يسهل. خدمت ménage، ولكن اكثرية انا ما اعتمدتش على ال ménage بزاف، وما اعتمدتش على الخدمة بزاف. اللي مشى لفرنسا بلا وراقي خصو يقلب على راجل. انا عينيا حاولين على شي قاوري، خاصني نقلب على راسي، لان الا بقيت انا كنخدم العمر كيفوت والوراق ما غيداروش. اللهم اختي قال لك اللي تعطل راه فاتو ال train. بحال دابا الطرائف اللي كيوقعوا ليا، كنت كنمشي نجيب الخبز، كنشد الصف، كنبقى واقفة كنقول ليه donne-moi un 5 باغيت، تتقول لي madame tu voulais quoi، كنقول لها un 5 باغيت، بحال كنترجم داك الشيء، عطيني واحد 5 الخبزات، فهمتي؟ كيبقاو يشوفوا فيا كتعطيني مسكينه باغيطه، كنقول لها non encore encore encore، كيبقاو يشوفوا فيا الناس مسكينه، كنولف عاوتاني كنتحاول بحال 16، كنت كنعرف 16، كنقول لها dix six، كيبقاو يضحكوا عليا الناس. ما كنعرفش بزاف تاع الحوايج، اللغة عندنا فيها مشكل. الا بحال دايرة كسيده مكرفسه، لدرجة راجلي بعض المرات كيقول لي واش انت كتهضري بالفرنسي ولا شي لغة اخرى؟ ما نكذبش واقعه مكرفسه، ماشي عندي شي niveau، ça va. المهم واكلين بها الخبز، كنخدموا بها، دبرنا بها على الزوج الكريم بزاف تاع الحوايج، اللهم لك الحمد، غاده مكلانا الخبز. شوفي في الاول اختي والله ما نكذب، انا بغيت نتزوج واحد عربي بحالي بحالو، ولكن اختي قال لي جي نجربك واش انا سيديه ولا على صافي نتحولوا للقاوري. تحولت للقاوري اختي، قلتي لي انا مسلمة شاد معاك الطريق، انايا ما كنديرش هذه، هذا حلال هذا حرام، صافي. كي مع الشهر الاول قلت ليه interdit aller-retour avec moi، mon frère regardé et frappé، mon père est fâché. قلت له الجملة، قال لي اش بغيتي انت؟ صافي وانا قلت لي اجي زعما كاينه، قلت لي خصك تجي تخطبني، صافي هو يجي مسكين ما عاوداش معايا شهر صافي تخطبنا، اللهم لك الحمد. تخطبنا، جا عند خويا، قلت لي demandez la main mon frère، جا demanda la main، صافي وبقينا بحال هكا كاينه. تخطبنا لمدة عام، حيت انا كنت مكلخه شوية، جايبه نخطبو ما عندي لا passeport ما عندي والو، كلشي خليته في المغرب، حيت جاتني المشي على غفلة درن ما عطاتني، ما خديتش عندها والو، صافي مشيت خليت ال passeport ديالي، خليت حتى حاجة ما هزيتها معايا، حتى تسنيت ماما مسكينه شافت الطريقة اللي صيفطات لي بها ال passeport. ضروري، حيت بحال تعرفت عليه مزيان، تعرف عليا مزيان، بزاف تاع الحوايج، يعني تعرفنا على بعضياتنا، انت كتعرفي كيعرف الثقافة ديالك، تيعرف عائلتك، تيعرف بزاف تاع الحوايج شنو خاصك، خصوصا عرفك انت يلاه جاية حارقه ما عندكش اللغة، كان كيدير Google traduction باش كيتواصل معاك، ما عارفش بزاف تاع الحوايج عليك، انت كتعرفي عليه الثقافة ديالو، عائلته، عائلتك، يعني ديك الساعة كتبقاو تقربوا من بعضياتكم. اللهم لك الحمد وربي كيسر. حتى علاقة ماشي فقر الدم، لانني انا اول حاجة ما عنديش ديك الفكرة نبقى نولد نولد نولد. اولا انا بعيدة كاينه في الغربة، ملي كتبغي تجي خصك مصاريف بزاف، ودابا الدراري تاع تبارك الله تاع دابا خاصهم المصاريف، خاصهم القراية، خاصهم اللبس، خاصهم السفر، خاصهم بزاف تاع الحوايج، وانا ما مستقراش في دار وحده، يعني باش انا نبقى كل مرة نتحول نبقى نكرفس معايا ولادي ما كاينلاش. بعدا وحده خفيفة كتبقاي تهزيها. اما الحمد لله فقر الدم تبع مع اخصائية الطب البديل، الحمد لله تحسنات الحالة ديالي، اللهم لك الحمد. ماشي زعما في الاول كنت كنسخاف بزاف تاع الحوايج، دابا الحمد لله متبعة الدواء ديالي، اللهم لك الحمد. ولد عمتي كان صغير وكان كيعيط عليه، ما كانش كيعرف يقول فدوى، كيقول يا ديلا ديلا، وبقات هذيك ديلا صافي، وبقى عمتي كتعيط عليا ديلا، بنت عمتي كتعيط عليا ديلا، وبقات هذيك ديلا صافي، ودرت السميمر على حسابي انا صافي، وبقات ديك ديلا حيت ولد عمتي عزيز عليا. كنت في الغربة بوحدي وسكنت بوحدي، وخواتاتي بعدت عليهم شوية، وبقيت واحد النهار وانا ندير عندي داكشي الحس ديال الكوميدي، كنبقى نمثل لهم في الدار داكشي، كنت غندير داكشي، درت قناة شوية ونقول غادي نبقى ندخل الفيسبوك في الاول، فاش يلاه درت اول live. داخلين عندي البنات العزيه، الدراويه، مفرقعات العينين، الخنفوسه، ما عرفت منين جات هادي، وانا ما كنجاوبش. انا قلت غنعفط على قلبي، ما غادي نجاوب حتى شي واحد، اي واحد بغى يعير خليه يعير. صافي بقاو كيعايروا اليوم غدا، بديت كنزعم عاوتاني كيعايروا الغد اللي كيقولوا مسكينه كنعايروها ما كتجاوبناش، مسكينه كنعايروا، لدرجة ال live كان في الاول كيتشاف 20 واحد، شوية 100 واحد، ما في ظرف شهر تبارك الله ضرب ال live 1500، 2500. صافي البنات بداو كيولفوني، كنت باديه في الفيسبوك، صافي كيقولوا لي ديري التيك توك، كنقول لهم ما كنعرفش ليه، لا ديري التيك توك ما كنعرفش ليه. صافي تقريبا واحد المرة لحت واحد الفيديو ما عرفت نمونطي، جيت درتو، جيت بركت وبينت لهم زعما راه درت بحال هكا، جيت وركت على الكاميرا وبداو كيضحكوا عليا ويتشقوا. كنعرفش المونتاج، هذا ما كنمونطيش اكثريه، كندير الفيديو كنلوحو هكاك، ما كنمونطيش بالصوت بلا صوت عادي، يعني داكشي اكثر يعجب الناس، يعني بلا ما تمونطي بلا اشنو غنخبيو كاع، كلشي عنده حياة عادية، كلشي كيعيشها. يعني ما فكرت في الشهرة الصراحة، فكرت في حاجة وحده. كان انا في دارنا تبارك الله حنا كنا 9 الخوت، والدار ديما عندنا عامرة، الباب ديالنا محلول، العائلة، ولاد عمي، كلشي، الدار ما شاء الله ديما عامرة. فاش مشيت تما قنط خاصني مع من نهضر، مع من نجمع، مع من نقول كذا كذا. صافي لقيت الحاجة الوحيدة، الوسيلة الوحيدة هي les réseaux sociaux، يعني كنتقرب ولاو حتى العائلة كيشوفوني، واخا كنتلقى الانتقادات في الاول، شوهتينا، درتي لينا حشومه، ما تبقايش ديري داكشي، ولكن مع المدة عرفوني انني ما كنديرش زعما داكشي تاع المحتوى شي حاجة روتيني ولا شي حاجة، صافي تقبلوني كما انا الحمد لله. كبير. شوف حنا في اوروبا، الناس اللي كاينين في اوروبا بالنسبة ماشي اوروبا كاملة، بالنسبة لي انا نحكم على الناس ديال فرنسا اللي كيديروا مثلا 10 فيديوهات في النهار، 15 فيديو، 16 فيديو، 20 فيديو في النهار، راهم كيكون عندهم واحد الدخل ماشي بزاف وماشي شوية الحمد لله. داكشي يعني بحال واحد ال salaire ديال اوروبا، بحال 1500 ولا، اللهم لك الحمد. خديجة صاحبتي وانا وياها كنبقاو في التليفون يعني بزاف، كنبقاو نهضروا حتى 4 الصباح حتى 5 الصباح، كنبقاو هضرين كاميرا بزاف تاع الحوايج. ولكن ملي كنشوف هشام تزاد عليه الحال، وخديجة واحد الانسانة كتحشم واحد الدرجة وما كترضاش باش تقولوا هذا. انا قلت لهم زعما كاين حنا مغاربة كمؤثرين، الا درنا ايد في ايد راه تقدر توصل الهضرة ديالنا، الناس الكبار يتعاونوا، لان مصاريف ديال ال clinique ولا داكشي راه بزاف، يعني الا درنا ايد في ايد، الا هضرت انا كمؤثره وحده اخرى وحده اخرى وحده اخرى، يعني يقدر يتحقق المراد، ماشي غير هشام، راه بزاف تاع الناس خاصنا حنا نهضروا عليهم. بما اننا عندنا واحد ال compte وبزاف تاع الناس كيتبعونا، علاش ما نحاولوش نهضروا عليهم؟ هما تما مساكن محتاجين بزاف تاع الحوايج، هذا ما كان. اما بالنسبة للموجه انا عمرني ما نطلع على شي واحد، لانني انا عند خديجة في فرنسا كنمشي عندها للسبيطار الحمد لله وكل شيء، وبركت معاها وكل شيء، ولكن ما حطيت حتى تصويره. الدليل ان عندي تصويرات، عندي الفيديوهات، بركت مع هشام، هضرت معاه، ولكن ما كنحط حتى شي حاجة من داكشي، لان داكشي كنديرو انا لمحبتي لدوك الناس وخديجة صاحبتي. اما باش نطلع على الموجه ولا شي حاجة راه كنمشي فما انا غادا عند خديجة، نجي عند خديجة، داكشي ما عنديش معاه. المحتوى ديالي بوحدو à part على خديجة ولا هشام. قلت على الراجل ديالي، قلت تعالى نرجعوا للمغرب، ولكن هو ما بغاش. انا ما كرهتش نرجع للمغرب، حيت اولا على حسب بنتي ملي تكبر تشد بعدا في الدين. انا ما كنفكرش دابا لا في فلوس لا في حتى شي حاجة، لان اعظم حاجة كاينه هي دابا الدين، ولاو كيلعبوا عليه بزاف، يعني كيشدوك من واحد الليل اللي كضرك. انا قلت زعما نرجع ببنتي نديروا شي حاجة واخا خفيفة، انا ما عنديش مشكل. انا قلت لهم بغا ندير نرجع نديرها المسمن والحرشه، هادشي اللي باغا ندير قسما بالله، ندير البيض ندير النعناع ما عنديش مشكل، المهم مدخول عادي. ولكن الراجل ديالي ما بغاش، كون الا بغا علاش لا نرجع بحالاتي، ما عنديش مشكل. Yeah. To be alone. Yeah.